بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ترانزيت 11. في ترانزيت العشر حلقات اللي فاتت احنا كنا واخدين موضوع معين بنتكلم فيه. قلنا ان احنا من الجنة ورايحين بإذن الله الجنة، وبالتالي علشان نروح الجنة تاني فاحنا بنتعامل على الأرض بصفات أهل الجنة. طب ايه صفات أهل الجنة، أو نتعامل ازاي زي أهل الجنة أو ما إلى ذلك؟ قلنا دي شيء معروف في القرآن وبرامج كتير جدا اتكلمت عليه، بس اللي هيساعدنا ان احنا نعيش بعيشة أهل الجنة أو بصفات أهل الجنة على الأرض إن إحنا يبقى عندنا القواعد بتاعة الترانزيت. إحنا على الأرض أو في الدنيا هنا ترانزيت، وبالتالي الترانزيت ده ليه بعض القواعد اللي إحنا لو آمنا بيها وصدقناها وكانت معتقد عندنا هيبتدي إن الحياة تبقى أسهل، وإن الدنيا تبقى صغيرة أوي وتاخد حجمها الحقيقي في عينينا، ونبتدي إن إحنا نعيشها بسلام نفسي علشان بإذن الله نعرف نطبق صفات أهل الجنة فنروح الجنة. طيب، العشر حلقات اللي فاتوا بقواعدهم كانوا بيدوروا حوالين موضوع معين. الحلقات اللي جاية هي كمان هتدور حوالين موضوع معين، لكن هنستخدم فيها بعض القواعد اللي قلناها في الحلقات الأولانية. طيب، الحلقات دي يفضل جدا جدا كمان، يعني زي ما أنا قلت في أول البرنامج إن هو يفضل إن هو يتشاف بالترتيب، ويفضل إن ما يتشافش حلقة أو حلقة لأ، علشان الفكرة تكمل، لأن ممكن فكرة لوحدها ما تكونش كفاية عشان الصورة تبقى كاملة وتبقى واضحة. وبالتالي هنبتدي النهاردة في فكرة بلاش حرب نفسية. يعني ايه؟ فكرة بلاش حرب نفسية، الحلقات دي أنا عايزة أتكلم فيها عن الدنيا. لما بنذكر الدنيا دايما مربوطة عندنا بحاجات سلبية، ولما بنذكر عن الدين أو التدين أو ما إلى ذلك دايما مربوط عند بعض الناس بأشياء سلبية. يعني ايه؟ يعني مثلا مربوط بإن المتدين ده مش بيعرف يعيش، مش بيعرف يتمتع بكل المتعة اللي في الدنيا، شايفين اللي مش متدين عايش حياته أفضل، شايفين ان الدنيا اسهل عنده، وشايفين انه مستمتع اكتر، رغم انه في حرب نفسيه. بس التاني كمان عايش حرب نفسيه، اللي مؤمن انه ما ينفعش يعيش في الدنيا بالدين، رغم ان من اجمل الجمل اللي قراتها لما كان تعليق على سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، كان هو والشريك بتاعه في الارض، كان يحرس سيدنا عمر الارض يوم وشريكه ينزل يروح للنبي صلى الله عليه وسلم في مجلس العلم بتاعه ياخد العلم، فيرجع صاحب سيدنا عمر الصحابي الجليل ويعلم سيدنا عمر اللي عرفه من النبي. اليوم الثاني سيدنا عمر هو اللي يروح للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، والصحابي الجليل ده يحرس الأرض، فيرجع سيدنا عمر يعلم الصحابي اللي حصل، وبالتالي بيتناوبوا على النبي صلى الله عليه وسلم ويتناوبوا على الشغل. فكان من أجمل الجمل اللي قرأتها يقول: فلم تلههم دنياهم عن آخرتهم ولا آخرتهم عن دنياهم. يعني ايه؟ في اتزان، ما عاشوش حرب. يعني ايه ما عاشوش حرب؟ الصحابة لما كانوا قاعدين مع النبي صلى الله عليه وسلم ويسمعوا عن الجنة والنار فيحسوا أحاسيس جميلة قوي، ويشوفوا كأنهم شايفينها بالظبط، وكأنهم عايشين في الآخرة مش في الدنيا. فيرجعوا بيوتهم عيال وزوجة ودنيا تانية خالص غير اللي هم كانوا بيسمعوا عنها، فحتى افتكروا نفسهم ان هم نافقوا. فراح سيدنا ابو بكر والصحابه اللي معاه اللي كانوا فاكرين ان هم نافقوا لان هم كده عند النبي صلى الله عليه وسلم في حال، ولما يرجعوا بيتهم في حال، قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم وعلمهم ان ساعه وساعه، انتوا في الدنيا احنا عايشين للاخره، ده صح، لكن ربنا سبحانه وتعالى شاء ما شئتم ان انت تكون في الدنيا بقواعد الدنيا بمتع الدنيا، ثم تذهب للاخره بمتع الاخره، اللي طبعا يعني ما عندكم ينفد وما عند الله باق، لكن احنا في الدنيا هنا في متع، مين قال ما تتمتعش بيها؟ ده العادي. وبالتالي لما نيجي مثلا نشوف تناول القرآن للموضوع ده، نشوف مثلا آية بتقول إيه: قل من حرم زينة، بسم الله الرحمن الرحيم، قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. قبلها إيه؟ هي في الآية اللي قبلها الأول: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. طيب، بعد لا يحب المسرفين ربنا قال إيه؟ قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا خالصة، آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. وبعد كده ربنا سبحانه وتعالى يبتدي يعني يقول لنا طب ايه اللي حرام بقى؟ طب ربنا سبحانه وتعالى بيقول كلوا واشربوا، ومين يحرم زينة أنا نزلتها لكم في الأرض؟ بعد كده ربنا سبحانه وتعالى يبتدي يذكر الأشياء اللي هي حرام أصلا. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وبطن، يعني حاجات كده معروف إنها حرام. لكن الدنيا مين حرمها؟ مين حرم زينة الدنيا؟ مين حرم الأكل؟
مين حرم الشرب؟ مين حرم الجواز؟ مين حرم كل المتع الدنيوية العادية اللي بنعيشها؟ مين حرم انك تقعد مع اهلك في مكان كويس وتستمتعوا سوا وتوطدوا علاقتكم سوا؟ مين حرم ده؟ كل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده. نلاقي مثلا البني آدم مخلوق جواه الاحتياجات دي، هو ربنا سبحانه وتعالى خلقه كده. الحلقة الجاية هنتكلم لعل تكون الحكمة ايه من الخلقة دي، لكن الأساس اللي أنا عايزة أقوله الحلقة دي إن مين قال إن اللي بيتدين بيبعد عن متع الدنيا؟ واللي بيبعد عن متع الدنيا أصلا فاهم الدنيا غلط، لأن لم تلهيهم دنياهم عن آخرتهم ولا آخرتهم عن دنياهم. لأن اللي بيفصل من الدنيا هو بيفصل من جزء من مراد الله سبحانه وتعالى. هو ربنا خلقك كده، هو ربنا خلقك كده وشاء انك تكون كده. ليه؟ علشان ليه حكمة في كده سبحانه. هو ما بيفعل، يعني ربنا سبحانه وتعالى ما بيعملش شيء عبث. هو سبحانه طالما شاء ده يبقى ده هو الخير وده هو الأصل وده هو اللي يريده. فمش كل الكلام بيبقى صح حوالين الدنيا ومتاعها وما إلى ذلك. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعني دايما يتحكي عن النبي صلى الله عليه وسلم ان هو كان بيهتم بشكله. كان لما يقوم من النوم يسرح شعره، وكان صلى الله عليه وآله وسلم يدهن زيت زيتون على حواجبه وعلى شعره وعلى لحيته الشريفة صلى الله عليه وآله وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعني غاضب مرة لما راح 3 من الشباب لأزواج النبي صلى الله عليه وسلم يعرفوا عبادته عاملة ازاي، فكأنهم يعني شافوها قليلة قوي، يعني كما في الحديث اللي احنا كلنا عارفينه، حاسس ان هي قليله. فقالوا اكيد هو النبي صلى الله عليه وسلم بيعبد ربنا قليل علشان هو مغفور له كل حاجه، واحنا فين من النبي؟ ما حدش فينا زي النبي. ف... فكل واحد فيهم قرار انا هصوم ومش هقف، كل يوم هفضل صايم، كل يوم صيام، كل يوم صيام. طب تاني واحد قال لا انا هقوم الليل مش هنام ابدا، طول الليل قيام طول الليل قيام. طيب والتالت قال له انا اعتذر النساء انا مش هتجوز. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما سمع كلامهم قال والله إني لأخشاكم لله، أنا والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أنا أتقى ولا أخشى، ومع ذلك ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. هي دي سنتي، هي حياتك لازم يكون فيها اتزان من كل الجوانب. لما تيجي تشوف العلماء بتوع علم النفس وعلم التنمية الذاتية وكل العلوم دي دايما يكلمك عن الاتزان في الحياة. يقول لك في جانب روحاني طبيعي اللي احنا الاتصال بربنا سبحانه وتعالى اللي بيدينا اصلا قوة او طاقة لباقي كل حاجة في الحياة، وفي جانب عاطفي او اجتماعي، والدتك والدك ولادك مراتك ما الى ذلك، وفي جانب صحي وفي جانب عقلي وفي جانب مهني. من غير دول انت حياتك مش في اتزان. والنبي صلى الله عليه وسلم حياته كانت كده، حياته ما كانتش مقتصرة على شيء معين. والدين هو حجة على الناس مش الناس حجة على الدين. ما تقوليش فلان من الصالحين كان كده، ليه؟ لأن فلان من الصالحين قد يكون حواليه ظروف معينة هي اللي خلته يعيش كده، لكن الأصل مين؟ الأصل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الأصل إنك تبص للنبي عمل إيه يبقى هو ده الصح، يبقى تعمل زيه على قدرك. لأن هو قد يكون الناس اللي عاشت الحياة بطريقة مختلفة هي أصلا عاشت الحياة دي لأن ظروفها كانت كده، فما لا يقاس غير على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. المنهج القرآن اللي كان بيمشي على الأرض صلى الله عليه وآله وسلم. حتى ربنا سبحانه وتعالى يقول ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الدين حجة على الناس مش الناس حجة على الدين. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. كلوا من طيبات ما رزقناكم. طب إيه اللي حرام يا رب؟ إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير، حاجات قليلة، لكن الأصل كلوا من طيبات ما رزقناكم. يجي مش بس خطاب للمؤمنين، يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. من تكامل الفكرة دي إن إحنا دايما نبقى موقنين إن إحنا لما نعيش باللي ربنا سبحانه وتعالى قاله لنا ونتمتع بالدنيا ولكن بالضوابط اللي ربنا سبحانه وتعالى حطها، والأفكار لما تكتمل كمان في الحلقات اللي جاية بإذن الله، ده مش هيبقى بني آدم بيعتز بالدنيا. ربنا سبحانه وتعالى ما قالش كده، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى، إيه يا ربي؟ وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. ربنا وعدك إن الحياة هتبقى كويسة لو عشت زي ما هو سبحانه قال لك، هتعيش حياة كويسة حياة طيبة. طب ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. فعيش في الدنيا من غير حرب نفسية، لم تلههم دنياهم عن آخرتهم ولا آخرتهم عن دنياهم.
عيش بسلام. ربنا سبحانه وتعالى خلقك ناقص، ما هو ده أصلا من مشيئة الله سبحانه وتعالى. النقص يدل على الاحتياج، كلنا مفتقرين لله سبحانه وتعالى. يا رب المعنى ده يكون وصل، لأنه مهم جدا، مهم جدا للمتدينين، مهم جدا للي مش متدينين علشان بإذن الله يبقوا متدينين، مهم للمتدينين عشان يفهموا إن مش صح إن هم يعتزلوا الدنيا، وربنا سبحانه وتعالى ما قالش كده، والنبي صلى الله عليه وسلم ما عملش كده. والمهم كمان للي مش متدينين عشان يتدينوا، عشان يفهموا إن الفكرة مش إنك تكون بعيد عن الحلال، الفكرة إنك تكون بعيد عن الحرام، لكي تتمتع بالحلال زي ما أنت عايز، زي ما ربنا سبحانه وتعالى وضع الضوابط. يا رب الفكرة تكون كويسة ووصلت بإذن الله، بلاش حرب نفسية. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، الحمد لله.